اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم نهير جديد من أيام سيدي رمضان، ربي يجعلنا من قيامه ومن صيامه. اليوم دبارة متنوعة، عملنا سليطة خضراء، عملنا شوربة بالدجاج، كمونية، باتي تونسي، كعيبات مخارق، وعملنا خبز مبسس نوتكم وما نشهيكم. نتعديو في مرحلة أولى مش نحضروا البات متاع المخارق، متكونة من 400 جرام متاع سميد أرطب، 200 جرام فرينة، مش نستحقوا شطر مغرفة، قهوة متاع خميرة مرطبات، بكو وملعقة أكل نتاع خميرة خبز، ومش نستحقوا 100 جرام نتاع زبدة ذايبة وباردة وشوية ملح، ومش نعجنوا البات متاعنا بالماء الدافي. كما شاهدتوا حطيت المقادير متاعي الكل في البول متاع العجينة الكهربائية. تنجموا تعجنوا البات متاعكم بيديكم بطبيعة الحال حسب اللي متوفر عندكم. به لهنا حطيت المقادير، تو باش نحط مقدار ملعقة أكل نتاع خميرة فورية، ومش نحطهم في العجين يبداو يتخدموا شوية هكايا، باش نبداو نضيفوا في كمية الماء بشوية بشوية لين نتحصلوا على بات تكون متماسكة وسوبل شوية في نفس الوقت. ما نجمش نربطكم بكمية معينة نتاع ماء، مش تقعد حسب الحاجة، المفيد لازمني نتحصل على القوام هذيا. هنا مش نخليها تتعجن بالباهي على قد ما نعجنوا البات على قد ما يجينا بنين وتحفون، نحطوها تتعجن ومن بعد نغطيوها ونخليوها لين يضاعف الحجم متاعها. نتعديو ونحضروا الكمونية متاعنا. لهنا خذيت الطنجرة متاعي حطيت على الغاز، حطيت فيها كمية متاع زيت، وهنا انا الكمونية نعمل فيها بزايد بصل باش تجيني مخثربة وبنينة وتحفونة. به اليوم انا باش نخدمها بالزر متاع الدجاج والكبده، وانتم باللي تحبوا تخدموها. اخذيت متاع زر الدجاج قصصته مكعبات باش نحطه في مرحله اولى مع هذيك الزيت والبصل، باش نخليهم لهنا يتقليو مع بعضهم لين يتذبل البصل وهذيك الدجاج يهبط البنه متاعو. نغطيها ونحطها في عقلها. من بعد ما تذبل معايا البصل وهذيك الدجاج، شوفوا كيفاش تشوح معايا. تو باش نفوح ملح وفلفل احمر، فلفل اكحل، كركم، ثوم، ومغيرفه متاع الطماطم. هنا تويكا مش نحط لهم شويه متاع ماء باش نضمن اللي البزارات متاعي ما يتحرقوش معايا. بهنا في مرحله اولى باش نحرك المقادير متاعي الكل مع بعضها، ومش نخليهم هكايا يتقليو شويه مع بعضهم، ومن بعد بطبيعه الحال ما نلقاهم هكايا يتقليو الكلهم باش نمرق بالماء اللي نغطي هذيك الدجاج ونغطي عليها ونخليها تطيب. في الشطر الطيب نرجعوا باش نحطوا الكميه متاع الكبده. توا مش نتعدى نحضر الحشو متاع الباتي. خذيت مقلة على الغاز، حطيت فيها بصلة باش نحط فيها شوية زيت، واليوم باش نخدم الباتي متاعي باللحم المفروم. ناخذ كمية وحطيتها مع المقادير متاعي. نجموا تخدموها الباتي باللي تحبوا انتوما وتشتيو بطبيعة الحال. به هنا باش نفوح ثوم، ملح، فلفل احمر، فلفل اكحل، تابل كرويه، وشويه اكليل وشويه زعتر مرحيين بما انه مفروم داند يفوح ويعطي نكهه بنينه. نحط لهم شويه متاع ماء ونحرك المقادير متاعي الكل مع بعضها باش نخليو اللحم اللي عندنا يتقلب بالباهي. هنا ما احناش باش نزيدو كميه متاع ماء بطبيعه الحال، مش نخليوه يطيب بهذاك الماء متاع البصل ومتاع اللحم حتى لين يقف على زيتو. نرجعوا للبات متاع المخارق من بعد ما نضاعف الحجم متاعها، نحاول نطيح لها الغازات اللي تكونت فيها. وتوا باش نبدا في عمليه التشكيل. الحجم متاع الكعيبه انتم تختاروها بطبيعه الحال، مش نقسمهم هكايا دي بول، وكل بول باش نشكلها على شكل كعيبة المخارق. عملية التشكيل سهلة ما فيها حد شيء لهنا باش نوريكم كيفاش، ومن بعد انا نكمل الكمية اللي عندي كاملة بنفس الطريقة. نحاول نحلها بالطريقة هذه اعتبارا مش نعمل باجيت صغرونة نطرحها شوية هكايا بالاصابع متاعي. وتو اي حاجة عندكم تنجموا تعملوا بها ثقوب كيف من هكا باش نتحصل على كعيبة متاع مخارق جاهزة. شوفوها سهلة عملية التشكيل ما فيها حتى شيء، ونتحصلوا على حويجة مزيانة وتحفونة.
بنفس الطريقة باش نعاود نشكل كعيبة أخرى قدامكم. حطيتها بالطريقة هذيك، ننزل عليها شوية، ما نبالغش في عملية النزلان عليها، ونشكل بالطريقة هذية. حضرت الصينية متاعي، حطيت فيها دهنتها بشوية زيت، والكعيبة اللي تحضر بطبيعة الحال مش نحطها لين نكمل كمية كاملة ونخليهم يعودوا يخمروا مريرة ثانية. نتعدي ونحضروا البات متاع الخبز اللي هي متكونة 500 جرام فرينة، 500 جرام السميد الرطب، 100 جرام زبدة ذايبة وباردة، باش نحط عليهم مقدار ملعقة أكل متاع السكر العادي، باش نحطوا عليهم شوية متاع ملح يكون حسب الذوق بطبيعة الحال، باش نحطوا باكو خميرة فورية، ومش نعجنوا البات متاعنا بالماء الدافي. نحطوها في العجانة. لهنا نسيت ما حطيت لهاش شوية كركم اللي هو اختياري، اما يعطي لون مزيان للخبز متاعنا. توا باش نبدا نضيف في كمية الماء بشوية بشوية لين نتحصل على القوام اللي حاجتي بيه. لازمني نتحصل على بات تكون تتلصق في بين الأصابع بالطريقة هذه. شوفوها كيفاش نتحصلوا عليها باش تعطينا النتيجة التحفونة وخبز هشوش وبنين. نخليها هنا تكمل تتعجن لمدة 7 دقائق، ومن بعد نغطيها ونخليها لين يتضاعف الحجم متاعها بطبيعة الحال. نتعداو تويكا نعاودو نرجعو لهذيك الكمونية من بعد ما بريسك الدجاج متاعنا طاب. توا في المرحلة هذه باش ناخذ هذيك الكمية متاع الكبدة اللي سبقت وحضرتها، وتوا في المرحلة هذه باش ناخذ الكمون ونفوح الكمونية متاعي. ما نحطوهاش من الأول بطبيعة الحال، نحرك لهنا ومش نخليه نقص على الغاز، ومش نخليها كي تقف على زيتها وتولي جاهزة وقتها نرجع لها باش نعمل لها رشة صغرونة متاع كمون ونطفي عليها وتولي جاهزة. نتعدي تو نقليو كعيبات المخارق. من بعد ما عاودوا خمروا الثاني مرة سخنت الزيت متاعي. الزيت لازم يكون سخون بالباهي على نار متوسطة، ونخليو بالكعيبة لين نقليو الكمية اللي عندنا كاملة. ما نقويوش برشا على الغاز باش نضمنوا اللي هو الوسط متاعهم يطيب وما يقعدوش نيين معانا. هنا مش نحطهم يتقليو لي من الجهة الأولى، ومن بعد بطبيعة الحال وقت نتحصل أنا على الكولور الدوري من الجهة الأولى باش نقلبهم من الجهة الثانية. سي بون، شوفوا محلاه هذاك اللون متاعهم حاجة ولا أروع. صدقوني ما شاء الله كمية وفيرة كيف ما شاهدتوها في أول الفيديو، معناها بالنواشف اللي عطيتهم لكم طيح لكم كمية خيرات ربي. نكمل نقلي الكمية اللي عندي الكل ونتعداو العملية التشحير. لهنا حضرت شحور اللي هو 2 كؤوس متاع سكر، عليهم كاس متاع ماء، عليهم عصرة متاع قارص. نحطهم على الغاز على نار متوسطة. وقت اللي يبداو يغليو وأنا وقتها نحسب 15 دقيقة ونطفي عليها به. لهنا بالنسبة للتشحير متاعها الشحور لازم يكون بارد، والكعيبات المخارق لازمهم يكونوا سخان. ديما لازم حاجة باردة وحاجة سخونة. نحطهم هكايا يتشربوا في هذاك الشحور المزيان، ومن بعد نهزهم ونخليهم يستقطروا. نكمل الكمية كاملة. نتعدي ونفوحوا الشوربه متاعنا. هنا خديت طنجره على الغاز، حطيت فيها بصله، حطيت فيها شويه سفناريه، كعيبات جلبانه، طريفات الدجاج اللي باش نطيب بيهم، وكما شاهدتوا حطيت شويه متاع زيت. مش نفوح فلفل احمر، فلفل حالتي بالكرويه، ملح وثوم ومغيرفه متاع طماطم. به هنا مش نحطوا لها شويه ماء بطبيعه الحال كيف ما العاده ولا لا يقطعنا عاده باش نضمنوا اللي البزارات متاعنا ما تتحرقش. ومش نحرك المقادير متاعي الكل مع بعضها ونحطهم هكايا في مرحله اولى يتقلوا شويه، ومن بعد نمرقها ونخليها تطيب على روحها. نتعديو تويك العمليه التشكيل متاع الخبز. ما شاء الله البات من بعد ما خمرت وتضاعف الحجم متاعها نطيحوا لها هذيك الغازات اللي تكونت فيها في مرحله اولى، ومشي نقسموها. عمليه التشكيل بطبيعه الحال باش تكون حسب الرغبه كيف ما تحبوا انتم وكيما تشتيو. انا خدمت كعيبتين مدورين وكعيبتين على الشكل الباجيت، لكم حريه الاختيار. به لهنا انا قسمتهم كما
كما قلت لكم الكمية هذه على 4 خبزات. انتوما حسب الحجم وحسب الكمية اللي تحبوا عليها تنجموا تقسموا الخبز متاعكم. به لهنا توا باش حطيت كعيبتين مدورين كما قلت لكم، وتوا باش نخدم كعيبتين على شكل الباجيت. شوفوا البات كي نحطوها احنا سوبل من الاول راهي تقعد لكم طريه من غير لا قلقال لا حتى شيء، تحلت معايا بكل سهوله تامه وشكلتها على شكل الباجيت بالطريقه هذه. نحاول نسكرها من اللوطه باش ما تتحلش معايا، وبنفس الطريقه مش نحل الكعيبه الثانيه ونشكلها بنفس الطريقه. نرجع تو لهذيك المدورين نطرحهم هكايا شويه، خذيت الطبيق نتاعي كما قاعدين تشاهدوا، حطيت فيه بابي كويسون ومشي توا هكايا نعمل لهم دي تراس كما تحبوا انتم. كما قلت لكم هذاك يرجع لكم انتم كيفاش تحبوا تزينوا الخبز نتاعكم. وعلى فكره بنفس المقادير وبنفس الطريقه راهو تنجموا تخدموا بها خبزه سميد كبيره، لكم حريه الاختيار. به هنا كملت عمليه التزيين. توا خذيت اصفر متاع بيضه حطيت فيه شويه متاع زيت مش نخلطهم بالباهي ومش نحاول ندهن الخبز متاعي من الفوق باش كيف يطيب يعطيني كولور دوري ومزيان وتحفون. هنا كي نحطوا البيض ما ننزلوش على البات باش البات ما ترخش معنا وتحافظنا على القوام متاعها. هنا نكمل ندهن الخبيزات اللي عندي الكل ومش نزينوهم بطبيعة الحال، والتزيين باش يكون اختياري تنجموا تكتفيوا جيست بالبيض اكهو. انا لهنا عندي سينوج، عندي كعيبات لهنا بذور الشيا اللي عندكم موجود واللي تحبوا انتم تنجموا تزينوا به. نكمل بنفس الطريقة وبعد مش نحطهم يرتاحوا لمدة 10 دقائق لطون اللي انا حطيت الفور متاعي يسخن على 200 درجة نار من اللوطة ونار من الفوق. نتعدي ونكملوا نحضروا الحشو متاع الباتي. بعد ما طاب هذاك المفروم وخليته لين برد سمطت كعيبتين عظم، عملت مربي حطيت شويه معدنوس. لهنا عندي كبار وزيتون فلفل برلع بيض اخضر واحمر باش نحطهم في وسط الخليط. وهنا مانيش باش نزيد نفوح بما ان احنا فوحنا المفروم يكفي، مانيش باش نزيد نفوح بحاجه اخرى. هنا هذاك ابيض البيضه اللي حطيناه الاصفر اللي دهنا به الخبز، وتوا انا حسب الكميه هذه زدت بيضه واحده مع هذاك الابيض نتاع البيض بطبيعه الحال. وانتم باش يقعد لكم حسب الكونتيتي اللي عندكم. المفيد لازمنا نتحصلوا على خليط ما يكونش جاري كيف ما الطاجين وما يكونش يابس. ناخذ تويك البات فيتي هذه اللي سبقت وهبطتها لكم قبل رمضان في القناه، كانت تحبوا نحط لكم الرابط نتاعها. توا بالاستعانه بشويه فرينه على سطح العمل مش نحل البات متاعي، ما نحلوهاش رهيفه على الاخر وما نحلوهاش خشينه في نفس الوقت. مفيد تقعد لنا شاده روحها ومزيانه وتحفونه. به هنا نحلها حسب الحجم نتاع الطبق اللي عندي. انا اليوم اخترت مش نخدم في القالب هذايا نتاع الطرد، وانتم اي مول عندكم تنجموا تخدموا فيه. نحاول هنا نرتح البات نتاعي بالباهي في وسطه. وتوا مشي ناخذ هذاك الحشو اللي سبقت وحضرته مش نحطه في وسط على البات نتاعي، ومش نحاول نوزعه بصفه متساويه على كبر الطبق اللي عندي باش من بعد يجيني مرتوب ومزيان وتحفون. سيبون كملتو. حليت البات الثانية بنفس الطريقة. توا مش نحطها هي من الفوق، نحاول كيف ما عملنا في المرحلة الأولى نرتحها على كبر الطبق اللي عندي، ومشي تويكا نحي هذيك البات الزايدة اللي على جناب باش هنا باش ننزل على دو بات بالباهي باش نضمن اللي هما يلصقوا في بعضهم باش نضمنوا اللي الحشو متاعنا ما يخرج معنا البرة. بنفس الطريقة نكمل الأربع جهات الكل لين نتحصلوا عليه بالطريقة هذه. هنا أنا حبيت نحط له دي تراس، أما من بعد ما ظهروش وقت اللي صار جاهز. عملية زايدة تنجموا تعملوها، مرحلة زايدة تنجموا تعملوها، تنجموا تستغنوا عليها بطبيعة الحال. نكمل هنا نحط خطوط بالطريقة هذه كما قلت لكم باش ندهنوها بالأصفر متاع البيض ونكملوا نزينوها. به هنا خذيت هذاك الاصفر نتاع البيض اللي بقالي من الخبز، وتوا باش ندهن به الباتي متاعي من الفوق باش كيف يطيب يعطينا كولور مزيان.
في نفس الوقت راني حطيت الفور متاعي يسخن على 180 درجة، نار من الوطا ونار من الفوق. هنا حبيت نحط عليه كعيبات سينوج ونمشي ندخلو يطيب على روحه. نتعداو ونحضروا السليطه متاعنا اليوم انا الخضره اللي عندي موجوده في الدار مديتها وقصيتها وعملت بها السلطه اللي هي متكونه من فقوس، خيار، طماطم، فجل، بصل، سفناريا. هذا هو انا اليوم شنو متوفر عندي في الدار، قلت علاش لا ما نعملش بهم سليطه الكلها خضره والكلها منافع، الاولاد عملوا بها جو وشيخوا بها به. انا لهنا اليوم قصيتها اخشينه شويه، انتم كيف ما تحبوا تنجموا تقصوها الطريقه اللي تحبوا عليها بطبيعه الحال. المفيد نقص الكمية نتاع الخضرة اللي عندي الكل وباش نكملوا نفوحوها ونتحصلوا على سليطة بنينة ومزيانة وتحفونة. نجموا راهو بنفس المقادير تعملوها ربي، لكن انا اليوم حبيتها تكون مقصصة لا اكثر ولا اقل. نكمل بنفس الطريقة، نقص الكمية متاع الخضرة اللي عندي كاملة باش نتعداو نفوحوها وتولينا جاهزة. هنا شنو باش نفوح، باش نعمل لها عصرة سمحة نتاع قارص تبننها وتعطيها نكهة ياسر بنينة. باش نحطوا لها شوية متاع ملح، شوية فلفل اسود، ومش نعطيوها هذيك التوش المزيانة متاع الزيت الزيتونة ونحركوها وتولي عندنا سليطة بنينة وتحفونا نودكم وما نشهيكم. شوفوا هذيك الالوان الزاهية متاعها تهضم وبنينة وتحفونا. نرجعوا تويكا للشوربه متاعنا ساي بريسك طابت توا في المرحله هذيا مش نحط لها شويه متاع معدنوس ومش نرش ونخليها تكمل الطيب في عقلها. انا اليوم اخترت شوربه لسان عصفور وانتم اللي تحبوا تشتيوا تنجموا ترشوا في الشوربه متاعكم. نخليها على نار متوسطه لين تكمل الطيب ونتلاقاو في طاوله الافطار ان شاء الله. هذه هي مائده الافطار متاعي صارت جاهزه. كعيبات المخرق نودكم وما نشهيكم يشهيوا بالحق. هذيك الباتي خرجناه من الفرن، الكمونيه طابت وزيناها، السليطه والشوربه وهذيك الخبز بنه على بنه. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. ان شاء الله نكونوا كفيت ووفيت باش عطيتكم دباره مزيانه وتحفونه. صدقوني الخبز جا بنين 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 وهشوش خارق للعاده. مشاهده طيبه وشهيه طيبه للجميع.